شلونكم؟ شو اخباركم؟ وهاي صناعة شبك صيد الصقور. خلينا نكملها ورايكم النتيجة النهائية. هاي الطريقة اسهل طريقة اللي هي يسمونها خيط واحد. هاي تعطي سهولة اللي الناس ما تعرف تحوك يعني بصورة صحيحة، وانا يعني هم نفس الشيء، مو حياكتي مو قوية بالشغل. تجي اسوي هاي الطريقة لان كلش سهلة. خليكم الفيديو راح تشوفون الشكل النهائي شلون راح يصير. من طريقة تركيب العين في تحوك، تعبر وحدة، خلي بيها مجال هيجي، تجي تركبها هيك بالطريقة هذه، ثم ترجع السمت. مثل ما تشوفون كملنا هسه صفحة، راح نرجع نكمل الصفحة الثانية. خليكم الفيديو ولا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة، ان شاء الله ما تقصرون. اخوكم صياد علي سعدي محافظة البصرة القرنة. هاي ابسط طريقة تقدر تفك بيها الخيط. مثل ما تشوفون كملنا صفحة واحدة ورجعنا على الصفحة الثانية. تشوفون هاي كملناها، وهاي صارت بهالصورة هذه. لا تنسون باللايك والاشتراك بالقناة، وإن شاء الله ما تقصرون. في أمان الله، ونشوفكم بخير.